كل جمعة نحب ندير فطور صباح متميز، وزوجي هذه المرة خير فطور شامي. نروحو نديرو مع بعض. بديت خدمت المرتديلا، درت فيها دجاج، بيض و les épices وشوية تاع chapelure والزيت، ومن بعد نروليها في ال film alimentaire ونزيد في الالومنيوم وندير الماء ونخليها طيب في ال four. بعدها نخليها تبرد شوية ونقسمها. رحت خدمت خبز العربي، قطعته بعد ما طيبته، قطعته وزدت معاه زيتون. ومن بعد رحت خدمت الحمص، درت الحمص نزيدو له citron، شوية تاع طحينه و les glaçons. ومن بعد درتو هنا، زدت فوقو شوية تاع زيت زيتون، حمص والسماق. ورحت دوكا ندير في البلاطو هذا، درت فيه الزعتر وزيت الزيتون وزينت هذاك le plateau. ومن بعد رحت خدمت des pancakes بال banane parce que على بالي راجلي يحب sucré مع الصباح. كملت رحت وجدت la table، درت فيها الشاي التركي اللي هو الشاي الاحمر، درت فيها jus، حطيت كامل واش وجدت من قبل. وهكذا الفطور الشامي تاعنا كان واجد.